هذه أقرب منزلة، وما بعد ذلك درجات لا يعلم بها إلا الله. لكن الله سبحانه وتعالى قال ماذا؟ قال ما تقرب إلي عبدي بشيء، ما تقرب إلي. فتسمى الطاعات قربات، لأن كل طاعة قربة، وكل اقتراب من الله هو الأعلى، أي ارتفاع في الدرجة، فكل قرب رفعة، وهذا معنيان متلازمان. الشاهد قال وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. أعظم ما تتقرب به إلى الله إقامة الفرائض، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل، يتقرب حتى أحبه. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر بيده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. في حديث آخر يقول من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقرب. لابد تستحضر هذا المعنى. أنت حين جئت إلى هذا المسجد أنت كنت تتقرب إلى الله. لذلك قال من جاء في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، وهكذا بقرة وكبش ودجاجة إلى البيضة. هذه قرابين، وهذه درجات، وهذه منازل مرصودة مكتوبة، لا يضيع الله سعي أحد. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنة. أما المحروم، تريد علامات المحروم؟ المحروم من لا يدخل بيت الله، مطرود من البيت، لا يدخل. المحروم من يسمع أن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، وليس هذا حكرا على حفظته أو من استودعه في صدورهم، وإن كان هؤلاء يعني نرجو لهم، لكن أهل القرآن هم العاملون به الذين يتلونه حق تلاوته، هم أهل الله، هم أقرب الناس إلى الله. ثم هو لا يقرأ ولا يستاق ولا يتعلم ولا يقبل على كلام الله سبحانه وتعالى. تعرف من المحروم؟ المحروم من يرى أهل الصدقات وأهل الأموال يسارعون في الخيرات، ثم هو يبخل، وإذا حضرت شهواته ونزواته وهواياته أنفق ولم يسأل ولم يشعر، وأتلف المال وسلط على هلكته بالباطل الذي لا ينفعه. هؤلاء المحرومون. أما المقرب السابق فتعرفونه، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.